مركز القياده هذا التقسيم سي ان زونينغ اللي درناه باش نتمكنوا باش بور ريغولي بور جيري بور لو سويفي تاع لي ديسبوزيتيف تاعنا او كوتيديان على مينيت كوم اون اورلوج. عندنا قسمنا اون زون ولايه وهران المناطق وين كاين الرياضات هذه المنافسات كاع مقسمه على 5 مناطق. المنطقه الاولى هذيك دونك عندنا عين ترك بوتليليس مسرين، هذه لا زون 1 لو سيكتور 1 تحت قياده طبيب رائد. المركز الثاني قطاع 2 دونك لو كوموندون خوريس. المركز القياده تاعو على مستوى قصر الرياضات، عنده لو ميم ماتيريال، لا كارتوغرافي عنده كلشي، ينسق هنا بالوسائل الاتصالات. عندنا ولايه وهران هنا، ولايه وهران لو سونتر فيل لو شيف دو دورو اي ديفيزي اون دو سيكتور، لو 2 والقطاع الثالث. دونك تحت قياده الثاني رائد ورائد غراس، دونك هو اللي يتكفل بالتنسيق لو شيف، وعنده كذلك معاه تركيبه قياديه، ولا عنده كذلك الوسائل العملياتيه سياره اسعاف وكل الوسائل اللي يتمكن باش يجري جميع المنافسات اللي مبرمجه في القطاع تاعو. كل أعوان الحماية المدنية بمختلف رتبهم بمختلف مناصبهم مجندون لإنجاح هذا العرس الكبير هو البحر الأبيض المتوسط. البحر المتوسط اللي تهمنا كثير. احنا في هذا الإطار تم تحضير برنامج منذ أكثر من سنتين. المرحلة الأولى كانت هي مرحلة متابعة ومرافقة كل مشاريع تحضيرا لهذه الألعاب من جانب الأمن والسلامة. هذه كانت كمرحلة أولى. الآن احنا بمقاربة من بدء الألعاب. الآن يتم وضع حيز الخدمة المخططة التي تم تحضيره والذي يهدف إلى ضمان وسلامة المشاركين على مستوى مراكز الإقامة، على مستوى مراكز التدريب، وأيضا على مستوى المنشآت الرياضية التي ستحتضن مختلف الرياضات مبرمجة. في هذا الإطار تم تكوين أعواننا في مختلف الاختصاصات اللي تهم، في خاصة من جانب الألعاب البحرية، وين تم وضع بروتوكولات تدخلية للمتدخلين خاصة الغطاسين كيفية التعامل مع مثل الظروف. يعني كل رياضة لها مخططها التدخلي الخاص بها. هذا كان من أجل تقديم خدمة راقية في مجال الإسعافات لضيوفنا ومواطنينا على مستوى هذه الولاية المضيافة.